قلنا ان مقومات بناء الدولة المصرية عندنا كم مقوم؟ 6. 1 الموقع الجغرافي والحدود، وجينا نصنفهم دي مقومات ايه؟ طبيعية. رقم 2 موارد الطبيعية، وقلنا الموارد الطبيعية ممكن اقسمها على حاجتين: نهر النيل لوحده، وفي موارد اخرى زي الاحجار والمعادن والتربة الخصبة. طيب اتفضل، عندي 4 مقومات زي التجانس البشري، وزي الهوية الوطنية، وزي الحكومة المركزية، والقوة العسكرية. القوة العسكرية والتجانس والوحدة فاضل ايه؟ والحكومة، دول ايه؟ بشري. خلاص، وبقية المقومات طبيعي. طب تعالى نشوف بقى يا استاذ، خلصنا احنا من الموقع واتكلمنا عن جمال حمدان لما قال وإن لم يكن. حلو جدا. وعرفنا جمال حمدان ان هو قال ان مصر دولة. مصر دولة. طيب، ولما اتكلمنا عن الحدود قلنا اهمية حدودنا ان هي حدود طبيعية، وده بيوفر لي درع لحماية ايه؟ قلب الدولة. قلب الدولة اللي هو مين؟ الوادي والدلتا. تمام. نشوف بقى يا استاذ العامل الثالث اللي هو ايه؟ التجانس البشري. تجانس الايه؟ صلوا على سيدنا النبي. مطلوب مني ايه يا استاذ في موضوع التجانس البشري ده يا استاذ؟ يعني ايه اصلا تجانس بشري؟ يعني احنا كلنا المصريين عباره يا استاذ عن شعب واحد، ما احناش مختلفين عن بعض في حاجه. طيب، فانا عايز اعرف دلوقتي بالنسبه للتجانس البشري، انا عايز اعرف تصنيفنا ايه في وسط الشعوب من حيث التجانس. يبقى انا عندي كذا نقطه رئيسيه هتكلم عنها. عايز اعرف يا استاذ تصنيف المصري في التجانس، لان طبعا مش كل الشعوب زي بعضها. اهو تعال نشوف اول حاجه التصنيف. والله يا استاذ بالنسبه لتصنيفنا احنا من اكثر شعوب العالم تجانسا. احنا المصريين من اكثر شعوب العالم. طيب يا استاذ ليه وفايدته ايه؟ ليه احنا اكثر شعوب العالم تجانسا؟ والسؤال اللي بعده، وايه اهميه التجانس ده وعلاقته بايه؟ ببناء الدوله. والله يا استاذ يبقى احنا بسال دلوقتي عن سؤال واضح خالص اهو. السؤال بيقول ايه؟ ليه يا استاذ؟ لان احنا المصريين كده يا اولاد انصهرنا في بوتقه واحده. يعني ايه يا استاذ؟ يعني لما تجيب حله وتحط فيها جزر على بطاطس على كوسه على بتنجان على اي حاجه وتعمل شوربه خضار، بتلاقي ان كل المكونات بقى لها نفس الطعم. انت بتاكل كله مع ايه؟ مع بعضه. تمام؟ اهو نفس الكلام. احنا بقى المصريين يا استاذ حصل علينا عندنا ايه؟ انصهار في بوتقه ايه؟ واحده. احنا كلنا يا استاذ عايشين في حته ايه؟ في حته واحده. عايشين في قلب مصر، عايشين في وادي النيل. يبقى انصهار المصريين في بوتقه ايه؟ واحده. مفيش فواصل بين الشمال والجنوب، مفيش حاجه تفصلنا عن بعض، فدايما عايشين مع بعض في نفس المكان. فاصبحت يا استاذ عاداتنا وتقاليدنا واحده، اصبحت يا استاذ لغتنا واحده. يبقى ايه سبب وجود التجانس البشري عند المصريين والوحده الوطنيه؟ انصهار سكان مصر في بوتقه. استاذ نوع الحله ايه يا استاذ؟ بوتقه يعني حله، بوتقه ثقافيه واحده. بوتقه ثقافيه ايه؟ واحده. فعشان كده بقينا اكثر شعوب العالم ايه؟ تجانسا. طب يا استاذ لو انا عندي جبال بين الشمال والجنوب، هل كان هيحصل اتصال ولا هيحصل انعزال؟ فده كان هيبقى شعب.
وده كان هيبقى ايه؟ شعب. لكن ده احنا عايشين في مكان واحد. كمان النيل ما تنساش كان مسهل اتصال الجنوب بالايه؟ كمان انبساط ارض مصر بدون وجود ايه؟ حواجز، ساعد على الاختلاط، ساعد على الاختلاط. تمام؟ طيب يبقى النقطة الأولى أنا عرفت التصنيف. النقطة الثانية عرفت الايه؟ ها؟ عرفت ليه احنا أكثر الشعوب ايه؟ تجانسا. يجي بقى السؤال يا أستاذ. السؤال، أنت هنا قلت إن في تجانس ثقافي، صح؟ طب يا أستاذ هو التجانس أنواع؟ تعال نبص كده. والله احنا عندنا مش بس تجانس ثقافي، ده أنا عندي تجانس ثقافي ولغوي. أنا شرحت الثقافي اللي هو انصهارنا في مكان واحد. طب يا أستاذ التجانس بقى اللغوي، اثبت إن الشعب المصري عنده تجانس إيه؟ لغوي. طبعا كلمة تجانس يعني تشابه، تطابق، حاجة نسخة طبق الأصل. خلاص؟ نسخة إيه؟ نسخة إيه؟ طبق الأصل. خلاص؟ طب يا أستاذ إيه بقى الموضوع التجانس اللغوي؟ تعالى كده نرجع للتاريخ من أوله. هلاقي إن في العصر القديم كانت لغة أهل مصر كانت اللغة الهيروغليفية. طب يا أستاذ هل اللغة الهيروغليفية ديت كان بيتحدثها الشمال وما بيتحدثهاش الجنوب؟ لا، ده على الكل. يبقى في العصور القديمة كانت لغتنا اللغة، بقول لغتنا كلنا احنا المصريين اللغة الايه؟ اللغة الهيروغليفية. ولما يا أستاذ دخلنا على العصر الروماني وانتشرت المسيحية أصبح لغتنا اللغة القبطية. بقول لغتنا، بقول إيه؟ لغتنا، بقول لغتنا، يعني لغتنا إيه؟ كلنا اللي هو مين؟ اللي هو مين؟ المصريين. وبعد كده يا أستاذ لما حصل الفتح الإسلامي بقى مصر كلها عندها اللغة الإيه؟ العربية. يبقى مصر غيرت لسانها يا أستاذ إيه؟ مرتين. مرة من اللغة الايه؟ الهيروغليفية للقبطية، ادي واحد. ومرة من القبطية الى، هل ده ينطبق على الشمال دون الجنوب؟ طب ينطبق على الجنوب دون الشمال؟ يبقى احنا مش بس عندنا تجانس ثقافي، ده عندنا كمان تجانس لغوي. يبقى ايه اللي بيزود تجانس المصريين كمان يا استاذ؟ اللغة. يبقى تاني يا استاذ دلل على ان الشعب المصري يتمتع بالتجانس اللغوي. هقول له في العصور القديمة كان عندي لغة هيروغليفية. ويا أستاذ في العصر الروماني بعد انتشار المسيحية بقت لغتنا الايه؟ وبعد انتشار الفتح الايه؟ الإسلامي بقى عندنا اللغة الايه؟ العربية بلهجتنا المصرية المميزة. احنا كمصريين لنا لهجة، احنا لغتنا العربية، بس اللغة العربية دي عبارة عن لهجات، لهجة سعودية، لهجة ليبية، لهجة مصرية. احنا لهجتنا بقى ايه؟ مميزة. ولهجتنا العربية، لهجتنا المصرية اغلب الشعوب العربية بيفهموها. لهجتنا المصرية اغلب الشعوب، معظم كل الشعوب العربية بيفهموا اللهجة الايه؟ المصرية. خلاص؟ طب يا استاذ كده يبقى انا اتكلمت يا استاذ عن حاجة اسمها التجانس. فاضل بقى يا استاذ اهم حاجة. انت اصلا بتشرح التجانس ليه؟ انت بتشرح التجانس ليه؟ عشان اعرف علاقته بقيام الدولة الايه؟ واستمرار الدولة المصرية. لما انا اجي اجمع ناس مختلفين الموضوع بيبقى سهل ولا صعب؟ صعب جدا. لكن لما اجي اوحد او اجمع ناس متشابهين يبقى الموضوع ايه؟ سهل. لان هم ايه؟ يبقى يا استاذ لما اقول لك كلمني عن اهمية التجانس. ما اهمية التجانس البشري؟ التجانس البشري عند سكان مصر وفر لي 3 حاجات. 1، جعل الوحدة السياسية. جعلها ايه؟ امرا سهلا ولا امرا صعبا؟ امرا ايه؟ امرا سهلا. يبقى هناك علاقة بين قيام الحكومة المركزية اللي هي الوحدة، اللي هو الملك مين هيوحد البلاد وقيام اول حكومة. هناك علاقة بين قيام الايه؟ الوحدة السياسية والايه؟ والتجانس.
لان التجانس سهل من قيام الايه؟ الوحده. يبقى مهمه الملك مينا كانت سهله ولا صعبه؟ مين اللي سهلها عليه؟ التجانس البشري. تاني حاجه، الانجليز احتلونا 74 سنه، طلعوا بيتكلموا عربي واحنا ما تكلمناش انجليزي. عارف ليه؟ الهكسوس لما دخلوا مصر قعدوا اكتر من 135 سنه. الهكسوس يا استاذ لما دخلوا مصر لبسوا لبسنا وعملوا نفس عاداتنا وتقاليدنا واتبعوا الديانه المصريه واحنا ما خدناش منهم حاجه. عارف ليه؟ لان احنا كشعب عندنا هويه، عندنا جذور، عندنا اصل. نؤثر في المستعمر ولا نتاثر بيه. هو كده، اللي ليه جذور وليه اصل هو اللي بيفرض شخصيته، هو اللي بيفرض هويته. طب انا لو ما عنديش تجانس بشري كنت هعرف اتمسك بالهويه الوطنيه؟ خلاص، يبقى وجود التجانس البشري ساعدها على الايه؟ على التمسك بالايه؟ بالهويه الايه؟ لاحظ ان التجانس ذكرت فيه مقومين كمان. ذكرت الحكومه لما قلت الوحده الايه؟ وذكرت كمان الهويه الوطنيه اللي لسه هنشرحها. استاذ يعني ايه هويه وطنيه؟ طب ما تخلينا لما نشرحها هقول لك يعني هويه وطنيه. الهويه الوطنيه هي الحاجات اللي بتميز الشعب المصري عن غيره. حاجات بتميزنا عن غيرنا. طب بتتشكل نتيجه ايه؟ نتيجه اللغه، نتيجه الدين، نتيجه التاريخ. المصري، انت لو في امريكا دلوقتي وحصل موقف معين وفي واحد اتصرف تصرف معين من غير ما تعرف هو مين، هتقول دوت مصري. عرفته ازاي؟ مش من شكله، لا، من تصرفه في الموقف. لان احنا لنا شخصيه مختلفه. الشخصيه ده هي تشكلت نتيجه اللغه والتاريخ والدين، فدي بتميزنا عن غيرنا من المجتمعات. ثالث حاجه يا استاذ في اهميه التجانس البشري جعل المصريين لم يتأثروا بالمستعمر، بل أثروا فيه. يبقى يا أستاذ لو رجعنا لموضوعنا، إيه المطلوب مني يا أستاذ؟ إيه المطلوب مني في الفقرة دي؟ مطلوب مني في التجانس البشري أعرف تصنيفنا، إحنا إيه؟ أكثر شعوب العالم إيه؟ طب إحنا ليه يا أستاذ متجانسين؟ لسببين: انصهارنا في بوتقة ثقافية واحدة، واعتمادنا لغة واحدة. طب اثبت. طب يا أستاذ اذكر أنواع التجانس: ثقافي ولغوي. اللغوي في زمان كانت لغتنا الايه؟ ثم طيب، ما أهمية التجانس؟ التجانس جعل الوحدة أمرا سهلا، أدى إلى تمسكنا بالهوية الوطنية، ولم نتأثر بالمستعمل بل أثرنا فيه. أدي أهمية التجانس. يبقى لما يقول لي لما يجي سؤال يقول لك ما علاقة التجانس باستمرار الدولة المصرية؟ إيه علاقتها؟ التجانس بالنسبة للقيام جعل الوحدة أمرا، بالنسبة للاستمرار خلانا نتمسك بالهوية الوطنية، وكمان لم يجعلنا نتأثر بل أثرنا فيه. لو حضرتك عايز تبص على الكلام ده في الورق اللي احنا بنذاكر منه، تعال نبص كده يا أستاذ. تعال نشوف احنا قلنا ايه ونسينا ايه. يلا التصنيف. احنا أكثر دول العالم. طيب ليه؟ أو ليه يا أستاذ؟ انصهرنا في بوتقة ثقافية. خش في الخلاصة يا أستاذ. الخلاصة جعل من الوحدة السياسية أمرا، وحافظنا على الهوية، وساعدنا على عدم تأثرنا بثقافة المحتل. خلي بالك إن مش بس تجانس
ده كمان تجانس ايه؟ دلل على صحة الكلام ده، حيث تحدث المصريون اللغة المصرية القديمة في العصور القديمة، ثم اللغة القبطية في الحكم الروماني بعد المسيحية، ثم اللغة العربية بعد الفتح الإسلامي. أهو يا أستاذ. إيه يا أستاذ ده يا أستاذ؟ تعال نبص كده، تعال نركز مع بعض. آدي يا أستاذ اللغة الريفية، بعدين يا أستاذ دخلنا على اللغة القبطية، بعدين دخلنا على اللغة العربية بعد انتشار الفتح الإسلامي. أدي كل الموضوع. طب تعالى بقى يا باشا، يا طالب يا بكالوريا حضرتك تركز معايا كده. المفروض يعني لا قدر الله انك تكون فهمت ان المصريين عندهم تجانس يعني تشابه ثقافي ولغوي. وصلت؟ طب يا استاذ فكر واشرح. الشعب المصري عنده تجانس، ما احنا عارفين. ما اهمية التجانس؟ ما اهمية التجانس؟ جعل الوحدة السياسية أمرا. لا ده أنا عايز أسمع الإجابة منك بقى. تاني يلا، نجاوب السؤال ده مع بعض، يلا. نجاوب مع بعض، مش عايزك تشوف الإجابة. ما تشوفش الإجابة. يلا. جعل أمرا. أدي 1 2. عدم التمسك بالهوية. 3 عدم التأثر بالايه؟ بل اثرنا. شكرا يا استاذ. فهمت حاجه؟ طيب ماشي. يلا نرجع تاني لموضوعنا. يلا. مقومات الدولة المصرية كام؟ عوامل البناء والاستمرارية، مش البناء بس، عوامل البناء. ما انا هقول لك، اصل انت كل شويه تقول الاستمرارية. ما تصلوا على النبي. مش احنا كنا ممكن نتأثر بالهكسوس ونتطبع بطباعهم وناخد لغتهم وناخد عاداتهم وتقاليدهم وبالتالي نرضخ لحكمهم؟ خلاص، ما هم بقوا مننا. ولكن انا دايما شايف ان المحتل غريب عني. طالما هو غريب عني هرضى بحكمه ولا هقاومه؟ فلما اقاومه احصل على الاستقلال ثم استمرار الدولة المصرية. يلا نقول المقومات تاني. مقومات: 1 الموقع والحدود. 2 موارد طبيعية. 3 4 هوية الوطنية. 5 القوة العسكرية. 6 الحكومة المركزية. تعال بقى يا أستاذ نشوف الهوية الوطنية. شوف الهوية ليه؟ طب هقول لك على حاجة. تعال ناخد الحكومة عشان ما نلخبطها، ما ندخلش الهوية في التجانس. ناخد الحكومة الأول. أنا عندي 3 أسئلة عن الحكومة. هي الحكومة اللي هي السلطة. كيف نشأت ومتى نشأت وما سبب نشأة أول سلطة حاكمة في مصر وما أهمية ذلك؟ تاني يبقى يا أستاذ لما هتكلمني عن الحكومة المركزية يا أستاذ، أنا عايز 3 نقاط رئيسية. 3 أسئلة، يلا قولهم معايا. أول حاجة متى. خلاص، متى؟ أدي سؤال. تاني حاجة السبب، بما تفسر ليه. تالت حاجة دلالة ذلك، يعني ده دل على إيه أو أهميته. رابع حاجة واخدينها قبل كده، أهمية الحكومة. 4 نقاط فقط لا غير. يلا هتقول معايا؟ يلا يا باشا. طبعا لو رجعنا لايام الابتدائي هيقولوا لك ان اول واحد عمل حكومه مركزيه هو الملك مينا ونعرم. مينا موحد القطرين الشمالي طيب، والكلام ده كان سنه يا استاذ 3200 قبل الميلاد. خلاص، على يد الملك يا استاذ مينا او نعرمر. طب السبب؟ قالوا ولا أدري من قالوا أن الحاجة هي أم الاختراع. الحاجة إيه؟
طيب حاجة المصري إلى التنظيم، فاكر مية النيل؟ مش مفروض مية النيل دي مشاع للجميع؟ بس بيحصل أطماع، ده عايز يروي وده عايز يروي، ده عايز يستفاد قبل ده، فهنا هتحصل نزاعات. فعشان ما يحصلش نزاعات خدناها قبل كده، محتاج ايه؟ تنظيم. فعشان احتاج تنظيم بعمل جماعي، العمل الجماعي لازم يكون له ايه؟ سلطة. اذا الحاجة ام الايه؟ يبقى بسبب حاجة المصريين لكلمة واحدة، انا عايز كلمة واحدة، للتنظيم. بسبب حاجة المصريين للتنظيم نشأت أول حكومة على يد الملك سنة 3200 قبل الميلاد. يعني احنا عندنا حكومة، احنا عندنا دولة قبل ما الولايات المتحدة الأمريكية تبقى دولة، قبل ما الولايات المتحدة الأمريكية تبقى دولة اللي هي أكبر دولة في العالم دلوقتي. احنا عندنا دولة قبلها ب5000 سنة وكسور. احنا أقدم وأول حكومة مركزية في التاريخ. عارف هنا أحب أسمع إيه؟ يا مصر بتعمليها إزاي؟ الأمريكان اللي هم حاليا بيحاولوا يمدوا سيطرتهم على العالم، احنا عندنا دولة قبل ما يفكروا ان هم يعملوا دولة باكتر من 5000 وكسور. انت متخيل؟ مش متخيل؟ الموضوع خارج التخيل. هنا على طول تنزل ايه؟ السؤال اللي في راسي، ازاي يا مصر بتعمليها ازاي؟ وانا قلبي مش نساي والله، حيرتيني. طب ما تيجي نكمل كده. طب ما تيجي نكمل ونستفيد منها في الدرس. ده انت حته مني وانا ايه؟ وانا حته منك ايه؟ طبق الاصل ده فين؟ في التجانس البشري. طبق الاصل دي فين؟ في التجانس البشري. شفت بقى؟ خدتش بقى؟ لسه واخد بالك دلوقتي؟ وانا حته منك ايه؟ كلنا حته واحده. طبق الاصل. هي دي اسمها التجانس البشري. طيب نرجع للسؤال ده. الحكومه المركزيه، متى نشأت الحكومه المركزيه؟ على يد الملك مينا ونعرمر، يعني نشأت في العصور القديمه. طب يا استاذ، السبب الحاجه حاجه المصري ادى الاختراع. حاجه المصري ادت الاختراع. حاجه المصري ادت الاختراع. طب يا استاذ، ما دلاله ذلك؟ ما اهميه قيام حكومه؟ ستوب يا استاذ، استنى. ما اهميه قيام حكومه؟ انا مش بسالك عن اهميه الحكومه، لا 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 لا. ما اهميه الحكومه انت عارفها. فاكر انت الحكومه هي المؤسسات التي تدير وتضع. لا سيبك من ده يا استاذ، دي السلطه. سيبك من ده يا استاذ. انا مش بسالك عن اهميه السلطه، لا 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 لا. انا بسالك ما اهميه قيام السلطه في الوقت ده. عارف ايه اللي حصل؟ اول ما بقى عندنا حكومه، اول ما بقى عندنا سلطه، اول ما بقى عندنا حاكم واحد، اصبح عندي دوله. يبقى شعب وحيز من غير ايه؟ مفيش دوله. من غير سلطه اللي هي الحكومه. وصلت يا باشا؟ يبقى هو عايز اقول ايه؟ ان قيام الحكومه الان هو العامل الاساسي لظهور الدوله المصريه. يبقى يرتبط ظهور كلمه الدوله المصريه، يرتبط ظهور الدوله ليه؟ بنشأة الحكومه لان لا يوجد دوله بدون سلطه. لا يوجد دوله بدون يبقى يا استاذ، ما اهميه او ما دلاله الحكومه المركزيه؟ ظهور
الايه؟ الدولة الايه؟ المصرية. طب يا استاذ، ما أهمية الحكومة؟ لا يا استاذ بقى، دي حتة قديمة بقى مش مستاهلة. أهمية الحكومة ايه؟ يلا قول معايا. تدير شؤون البلاد، تضع الايه؟ قوانين. طبعا الحكومة هنا بمعنى السلطة، عشان ما حدش يجي يقول لي ايه يا مستر اصل السلطة بتتكون من تشريعية وتنفيذية وقضائية. التنفيذية هي الحكومة، ما احنا عارفين الكلام ده، احنا عارفين خلاص. طيب يبقى تدير كذا وتضع كذا، تضع القوانين وتحافظ على الامن الايه. وممكن كمان اقول له ايه؟ الحكومه هي اللي مثلا بتعمل اقامه المشروعات واقامه التنميه الى اخره. تمام؟ يبقى عرفنا الحكومه المركزيه. متى نشأت اول حكومه مركزيه في العالم؟ حلو. طيب ما سبب ظهورها؟ الحاجه الى اذا الحاجه رقم 3 يا استاذ، ما دلاله ظهور الحكومه المصريه؟ ظهور الرسمي للدوله الايه؟ المصريه. خلاص؟ يلا نرجع بقى للمقومات تاني يلا نرجع تاني للمقومات. هتقول كم مقوم؟ موقع وحدود. موقع وحدود. طيب موارد طبيعيه، تجانس بشري، هويه وطنيه، حكومه مركزيه، قوه عسكريه. تعالوا بقى نشوف. يا استاذ، نشوف الهويه الوطنيه يا استاذ. الهويه ليه؟ الوطنيه. استاذ دايما يا استاذ اسمع الكلام بتاع الهويه الوطنيه ده يا استاذ، مش عارف هو بيقولوا ايه. ايه يا استاذ بقى موضوع ايه الهويه الوطنيه دي؟ طب اقول لك حاجه، اي حاجه صعبه قسمها. ما تبصش للحاجه ككتله كده، لا هي عباره عن اجزاء. تعالى مثلا في الهويه الوطنيه، قول انا عايز منها ايه؟ انا عايز اعرف ايه هي الهويه الوطنيه، وعايز اعرف اهميتها، وعايز اعرف وسائل الحفاظ عليها، وفي النهايه هسأل سؤال بس يا عم. ادي كل الموضوع اهو. يلا انا عاوز اعرف دلوقتي يعني ايه هويه وطنيه. ما المقصود بالهويه الوطنيه؟ الهويه هي مجموعه الخصائص. مجموعه الايه؟ التي تميز الشعب المصري عن ايه؟ عن غيره، والتي تشكل شخصيتنا. تشكل ايه؟ هي دي الهويه. يبقى الهويه بالراحه خالص اهو، انا ما قلتش حاجه، انسى اللي انا قلته، مش انا ما قلتش حاجه. هويه هي ايه؟ هي مجموعه الايه؟ الخصائص التي ايه؟ قول يلا. تميز المصريين. ادي واحد. تشكل ايه؟ فاضل واحده كمان. بتميز المصريين. وتشكل. فاضل واحده، وايه كمان؟ فاضل واحده. فاضل واحده. نقول تاني يا استاذ، الهويه الوطنيه هي مجموعه التي بتميز المصريين عن غيرهم. ادي واحد. وبتشكل شخصيتنا. خلاص؟ وتعكس انتمائنا. تشكل شخصيتنا وتعكس انتمائنا الوطني. وتعكس ايه؟ انتمائنا الوطني. يبقى ما المقصود؟ سؤال واضح يلا. مين هيجاوب؟ ما المقصود بالهوية الوطنية؟ مجموعة الخصائص التي تميز المصريين عن غيرهم من الشعوب، وتشكل شخصيتنا وتعكس انتمائنا. هو ليه يا استاذ؟ انا واحد مالوش في الكوره، بس يوم ماتش مصر والارجنتين كده لما كنا فايزين 2-0، خلاص، واحد في ناس مالهاش في الكوره، خلاص، هو مره واحده لقيته كده مقابلني منفعل بيقول لي وين اللي حصل ده؟ هو ايه؟ انا استغربت والله، انا اتخضيت، والراجل منفعل وايه؟
يا عم ده انت مالكش في الكوره. هو ملوش في الكوره، بس هو هو شاف مصر، شاف حته منه، شاف هويته ضد هويه تانيه مختلفه عنه، فبيدافع عنها غصب عنه. دي حاجه لا اراديه. علشان كده الصبح لما حضرتك بتبقى نايم في الطابور بتاع المدرسه الصبح، ولما بنشغل بقى شويه الاغاني الايه الوطنيه الايه الصبح كده، تلاقي نفسك بدات ايه صح صح. خلاص ليه يا استاذ؟ هي الاغاني الوطنيه دي بتعمل ايه؟ بتحافظ على الهويه الايه الوطنيه. تحافظ على الهويه ليه؟ خلي بالك ان في بعض الشعوب انسلخت من هويتها، يعني قلدت الاجانب ونست هويتها ونست ايه؟ علشان كده بتلاقي ان الشعوب ديت في طريقها للتدمير، لكن اللي بيتمسك بهويته هو اللي مستمر وباقي. علشان كده الدولة المصرية قررت من ضمن القرارات تدريس مادة التاريخ الوطني لطلابها، عشان ده جزء أساسي من الهوية. لأن الهوية بتاعتنا يا أستاذ خلي بالك بتتكون من كام حاجة؟ 3. ما مكونات الهوية؟ الهوية يا أستاذ 3، ركز معايا لو سمحت. الهوية 3، 1 2 3: لغة، دين، تاريخ. الهوية المصرية تتشكل من لغة، دين، تاريخ. لغة، دين، تاريخ. لغة. أظن أنا جاوبت لك على السؤال اللي كان محيرك، هم بيدونا ليه تاريخ؟ كمل. وطني. لأن الهوية الوطنية، هوية ليه؟ الهوية الوطنية هي قلعة، هي درع بيحمينا أمام حاليا حاجة اسمها العولمة الثقافية، أمام الغزو الثقافي اللي جاينا من شعوب العالم، إن إحنا نتمسك بإيه؟ بهويتنا الوطنية. نتمسك بإيه؟ بهويتنا الوطنية. علشان كده يا أستاذ، إزاي أحافظ على الهوية يا أستاذ؟ بحافظ على الهوية بكذا طريقة. في دور للدولة، في دور للشعب. دور الدولة إن هي بتعمل إيه؟ الدولة يا أستاذ بتضع بعض موضوعات التاريخ ضمن المناهج الدراسية، دي 1. يبقى من خلال التعليم، ادي 1. 2، الدولة بتدعم مراكز الفنون والثقافة. الدولة بتحتفل بالأعياد الوطنية بالثورات، زي ثورة مثلا 1952، زي ثورة 2011. خلاص، لأن ده جزء من الهوية الوطنية. ما أنت لما تعرف قد إيه الناس تعبت عشان توصلنا للوضع ده اهو، عشان تفضل الدولة مستمرة وباقية، هيبقى عندك مسؤولية، فتتمسك بالهوية الوطنية. خلاص، يبقى ليه الحكومة بتشجع مثلا دار الأوبرا؟ ليه؟ ليه بتشجع دار الأوبرا مثلا؟ لأنها من المؤسسات الثقافية التي تحافظ على هوية. خلاص، يبقى أنا عندي كام طريقة للحفاظ على الهوية؟ 1، تضمين، يعني وضع بعض الموضوعات التاريخية ضمن المناهج الدراسية، ده التعليم. 2، دعم وتشجيع مراكز الفنون والثقافة، زي دار الأوبرا المصرية، زي مراكز الفنون والثقافة المنتشرة في كل البلاد. خلاص. 3 حاجة يا أستاذ، حماية التراث الوطني، إن أنا أحتفل بالأعياد الوطنية، أحتفل بالمناسبات التاريخية. مش كل محافظة عندنا بيبقى لها عيد قومي يتم الاحتفال بيه. مش بناخد أجازات في أيام الاحتفالات بالثورات الوطنية، الاحتفال بيوم 6 أكتوبر، يوم النصر والكرامة. ليه؟
عشان نتمسك بالهوية الايه؟ الوطنية. خلاص، يبقى عندي 3 وسائل للحفاظ عليها. يلا، 1 من خلال التعليم، 2 من خلال الاحتفالات، 3 من خلال مراكز الفنون والايه؟ والثقافة. يجي بقى هنا السؤال يا أستاذ، سؤال موجود في كتاب المدرسة: هل الحفاظ على الهوية الوطنية هو مسؤولية الدولة فقط أم مسؤولية الفرد قبل الدولة؟ فرد قبل الدولة. لأن التمسك بالهوية الوطنية، بص جمال السؤال، بص جمال السؤال وحلاوة السؤال. بص يا باشا، بص يا باشا جمال السؤال. بص، هل الحفاظ على الهوية مسؤولية الدولة أم مسؤولية كل مواطن؟ مسؤولية كل مواطن بجانب الدولة. لماذا؟ ليه؟ لولا الهوية الوطنية لتأثرنا بمين؟ بالمستعمر، وكنا فقدنا هويتنا ووحدتنا وايه؟ وتجانسنا. طب يا أستاذ، بص بقى، شوف الجمال، شوف جمال الكلام. إن الحفاظ على الذاكرة التاريخية، يعني الهوية الوطنية، هي أهم عناصر صمود الهوية أمام الغزو الثقافي. ثاني، إن الحفاظ على الذاكرة التاريخية، على الذاكرة التاريخية هو أهم عناصر صمود الهوية. يبقى احنا بندرس تاريخ ليه؟ لأن الذاكرة التاريخية أهم عنصر في مين؟ عشان تصمد أمام الغزو الثقافي. ما احنا قلنا الهوية فيها كام حاجة؟ لغة ودين، أهم واحد في الثلاثة هو الذاكرة التاريخية. إن الحفاظ على الذاكرة التاريخية. لماذا ندرس تاريخ؟ إجابة مختصرة، للحفاظ على الهوية. طب اشمعنى التاريخ؟ لأن الذاكرة التاريخية لأن الذاكرة لا عجباني الحتة دي، عجبتني الحتة دي. لأن الذاكرة التاريخية هي أهم عناصر صمود مين؟ هوية أمام الغزو الثقافي. يبقى كيف يمكن أن نحصن هويتنا أمام الغزو الثقافي؟ من خلال الذاكرة، من خلال الذاكرة التاريخية. طيب نرجع بقى لموضوعنا تاني. أنا خلصت. القوة العسكرية. يا ابني ده أنا هنا بقى لما أقول القوة قيام يا ابني، أنت هو يا ابني قيام. كله يقف، كله يقف، كله يقف، كله يقف، كله يقف. قيام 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 قيام، كله يقف. ده من غير ما اقول كده، من غير ما اقول، من غير ما اقول، من غير ما اقول. اول ما اقول القوة العسكرية يبقى قيام، ونديها ايه كمان؟ تعظيم سلام. ليه يا استاذ؟ ليه؟ لأن سيدنا المصطفى عليه أفضل الصلاة والسلام قال: إذا فتحتم مصر فاتخذوا منها جندا كثيفا فإنهم خير أجناد الأرض. خير أجناد أنت بتتكلم على خير أجناد الأرض بشهادة سيدنا المصطفى عليه أفضل الصلاة والسلام. اتكلم عن الجيش المصري، القوة العسكرية. الجيش المصري هو بقى اللي بيحمي كل المقاومات دي. القوة العسكرية، الجيش المصري. الناس مليون تحية
ومليون سلام للناس اللي بتخاطر بحياتها عشان حضرتك تعيش في أمن وأمان. هو ده الجيش المصري. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. هو ده قيمة الجيش. شهدائنا، الناس اللي ضحت من أجل بقاء واستمرارية هذه الدولة، هو ده الجيش المصري. هو ده الجيش المصري. طيب يا أستاذ، يبقى القوة العسكرية هي من أهم مقومات بناء واستمرار الدولة المصرية. ليه؟ لأن الجيش هو الأداة التي تحمي الحدود وتصون الوطن. تحمي الحدود وإيه؟ تحمي الحدود وإيه؟ وتصون الوطن، وتمكن الدولة من إقامة المشروعات والتنمية. هو ده الجيش. هو ده الجيش المصري. يبقى يا أستاذ، القوة العسكرية، خلي بالك، لو احنا كنا محتاجين جيش زمان فزادت الحاجة للجيش حاليا في ظل الأخطار اللي بتحيط بنا من جميع الاتجاهات، في ظل المشاكل الموجودة في جميع الدول المجاورة، في ظل وجود الخطر الصهيوني على الحدود الشمالية الشرقية لمصر في دولة فلسطين المحتلة. لازم عشان كده الجيش المصري جيش من أيام من أيام الملك أحمس. عندنا خبرة عسكرية وفنون قتالية، عندنا عقيدة قتالية. ايه عقيدة الجيش المصري؟ الجيش المصري يحمي ويصون ولا يعتدي. احنا ما بنعتديش على حد، ومهما كانت قوة الجيش المصري فاحنا قوة رشيدة. يعني ايه يا استاذ؟ يعني ايه ما مميزات القوة الرشيدة؟ شغلتنا ايه؟ نحن وايه؟ ولا نعتديش على حد. ما بنعتديش على ايه؟ على حد. امال بنعمل ايه؟ احنا بنصد اللي بيعتدي علينا. ديت هي اسمها ايه؟ القوة الرشيدة. قوة ايه؟ يبقى يا استاذ، اخر عنصر عندي اللي هو القوة العسكرية. ما أهمية القوة العسكرية؟ هي الأداة التي تمكن الدولة من: 1. حماية الحدود. 2. صيانة الموارد وحمايتها. 3. تمكن الحكومة أو تمكن السلطة من إيه؟ من تحقيق التنمية. طيب، وأخيرا قبل ما نقفل الحصة وقبل ما تاخدوا براءة، ادي الجيش المصري. الجيش المصري كان ولا يزال دائما هو الأداة التي تحمي الحدود، تصون الإنجازات، تضمن استقرارها السياسي. جاوب يلا على السؤال ده بسرعة. ليه مصر كانت محتاجة الجيش بعد توحيدها؟ لتحمي حدود الدولة وتصون الإنجازات وتضمن الاستقرار. ولماذا هي بحاجة في الوقت الحالي إلى قوات مسلحة على أعلى جاهزية؟ ليه؟ ليه؟ بسبب وجود الأخطار التي تحيط بها من كل. وما ننساش برضه لتحمي وتصون وتضمن الاستقرار. وأخيرا وليس بآخرة، ما عوامل بناء الدولة المصرية؟ 1. الموقع والحدود. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 1. 2. 3. 4. 5. 6. ظهرت الدولة المصرية رسميا مع ظهور مين في الستة؟ الحكومة المركزية. ايه الأداة اللي بتحمي الحدود وتصون الأمن؟
القوة العسكرية. ولو لم يكن النيل مصر موضعا دولة نهر وموقعا دولة. ده كلام مين؟ حدود مصر ميزتها ان هي حدود ايه؟ طبيعي. وفرت الايه؟ الامن والاستقرار والحماية. طيب الحاجة الاختراع. حاجة المصري أدت إلى ظهور الحكومة المركزية. لماذا تحتفل الدولة بالثورات الوطنية؟ للحفاظ على إن الذاكرة هي أهم عناصر صمود الهوية أمام الغزو الثقافي. أمام الغزو. طيب يبقى دي اسمها إيه يا أستاذ؟ مقومات الدولة المصرية. غير المصريون لسانهم مرتين، هيروغليفية ومن قبطية حلو جدا يا أستاذ. طيب دول كام؟ بس دول كام؟ يلا هناخد اتنين اختياري والثلاثة مقال. 3 اختياري و2 مقال. يلا. ارتبط ايه سبب نشأة الحكومات؟ شؤون الري اهو. طيب ايه اي العوامل الآتية؟ الحصن الدفاعي الأهم لمنع ذوبان الشخصية المصرية، التجانس الثقافي والبشري تعكس عقيدة الجيش المصري. الجيش المصري يبني ويصون، يحمي ولا يعتدي. يرتكز على ايه؟ القوة الدفاعية الرشيدة. يلا بقى، طبعا دول 20 سؤال يتحلوا في الواجب. هنراجعهم المرة الجاية. علل بما تفسر كان تنظيم الري وتوزيع المية سبب رئيسي لنشأة أول حكومة. سبب الحاجة تم نشأة أول. طيب مصر عندها تجانس ثقافي ولغوي. ثقافي حيث انصهرنا في ايه؟ بوتقة واحدة. ولغوي تحدثنا اللغة الهيروغليفية. شوفوها تقف فين، بس شوفوها تقف فين. يلا. الله، ده الحته اللي انا بحبها بقى. ما انتوش ماشيين، الحته اللي انا بحبها. ما نتيجة الحفاظ على الذاكرة التاريخية؟ إن الذاكرة التاريخية هي أهم عناصر صمود الهوية الوطنية أمام الغزو الثقافي. خلاص كده الحمد لله انتهينا من 3 أجزاء في الدرس الأول. خلاص ماشي. الحصة الجاية إن شاء الله هنعمل امتحان على المقومات. أوزع بقى عليكم الامتحان. أوزع الامتحان. لا مش هقفل التسجيل. يلا علشان تبقى الدرجات. اللي عايز درجته يشوفها في المنصة بقى إن شاء الله. حاضر. خلاص مش هقول الدرجات، مش هقول. خلاص يا جماعة، مش هقول الدرجات. يلا. سميرة مصطفى يوسف الصعيدي في 18 من 20. مش هقول الدرجات. لا امسك كده يا محمد عايز. امسك كده. لا مش لاقي كده. نعم حاضر. لحظة واحدة. هات يا باشا. يلا بينا. عبد الرحمن ياسين. 18. ماشي. الله ينور. اياد محمود
17 من 20. كويس بس في احسن من كده. مصطفى الحسيني 17 كويس. حنين عمر سافة الحنين 19 بس مش 20 19. محمد يوسف 19. إيمان محمد سعد 16. محمد علي السيد 18. زياد محمد توفيق زياد 17. عبد الرحمن محمد سالم فين؟ مسعد جوه 17. ابراهيم الشرقاوي 17. هتسكتوا ولا اشغل الكاميرا عليكم؟ هتسكتوا؟ اخلي الفضيحه صوت وصوره؟ اخلي الفضيحه صوت وصوره. طب ما اسمعش صوت. 1 2 3. ايمان مرعي ايمان 18 ونص. سلمى النجار 16. ابو غزاله 16. ابو غزاله. ابراهيم مسعد 18. امان ايهاب 18. سامح جويش سامح جويش 18. عبد الحميد اشرف حميد 19. بهاء عبد العال فين بهاء؟ 19. الله ينور. دنيا منير 18. شهد سعيد 17. عبد الرحمن حسن 17. فهمي 18. محمد سالم 18. علي ابو شحاته 16. ريهام الطوخي ريهام 19. دينا دحروج دينا 16. ملك رافت 19. رحمه عبد الفتاح 17. نوران الطوخي 17. هنا احمد 16. ايمان علي عيسى 17. امان محمد امان 17. هاجر عصام هاجر 19. آية حمادة آية 18. عبد الرحمن سالم 15. حبيبة حسن 16. أحمد الشحات 17. دعاء النجار دعاء 17. أسماء إبراهيم 17. رتاج وائل رتاج 18. الحمد لله محدش قفل. عبد الرحمن عصام عفيفي الساكن في 18. ملك السعد الحمد لله جابت 19 ونص ما جابتش 20. سقفة كبيرة الملك. محمود فهمي مبارك الحمد لله 19 من 20. احمد زاهد 19. محمد سعد عيسى 19. الحمد لله كده محدش قفل. محمد عمر السقا 18. ريتاش جبت كام؟
جبت كام؟ لا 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 فيها نص درجة ولا حاجة. ريتاج محمود فتوح الدخخني. ريتاج محمود. سقفة كبيرة الأول. هات الخرزان فوق. سقفة كبيرة الطوالة. 20 من 20. ريتاج للأسف. للأسف جابت 20 من 20. ازاي طالب يقفل امتحان؟ لا لا ماشي ماشي. في بقى دي ورقة مين ما كتبش اسمه؟ ها جايب 17. سعد محمد 17. طيب عامة الدرجات كده كويسة خالص كويسة، بس في احسن. انا حاطط الامتحان عشان تقفله، انا عامل حسابي ان مش هتقفل خلاص، يعني اللي قفل ده حد كويس، فان شاء الله نشد شويه. ماشي تقدروا تفضلوا. الحصه الجايه امتحان. حاضر. الحصه الجايه امتحان. حاضر حاضر.